السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتواجدوا عند البطل يونس مكاوي اللي اعلن في سباق السمارة من تنظيم عصبة أبطال الشاوية واتحاد الوسط والتجمع الذهبي، واللي كيعرف مشاركة أزيد من 1700 حمامة، واللي شهد جو قاصح كان التيار ضد الحمام، واستطاع البطل يونس مكاوي باش يعلن بثلاثة الحمامات لحد الساعة، اللهم بارك. والكلمة لك الأخ يونس. بسم الله الرحمن الرحيم. كنشكروك السي بوحيا، وكنشكروا المكتب المسير والله يكمل بخير لجميع الموالين ان شاء الله باذن الله كاملين كلشي déclaré. كي جاتك الطليقة زوينة خويا؟ الطليقه المعصاره. المعصارة اخويا. المعصاره. déjà طالق بشي معصارات بحال ما الشكل ولا؟ ضروري، شي كيجي وشي ما يلا يجيش وضروري. نشوفوا الاخوان، الكاشي هو الاولاني. هي الحميمه، اللهم بارك. هذا هو الاعلان السادس عندنا في مدينة سطات، اللهم بارك. الحميمة ورينا ال cachet ديالها خاي. ها ال cachet. ها ال cachet ديالها، الشاويه 2020 مسابقة السماره، اللهم بارك. الرقم ديالها؟ الرقم ديالها 03 17 04. 03 17 04. كما كتلاحظوا الاخوان، ها هي اللي زايدينها ثلاثة، كان عليه يدير ال zéro عدنان ما داروش، نقيدو في 51. ها هي كتشوفوا فيها الاخوان، وغنلونجيو حتى البياسات الاخرين. اذا خويا يونس مبروك لك بهاد الاعلانات اللي ثلاثه. راه صراحة راه لما كانش الحمام في المستوى راه ما غيطلعش من الطلقة هذه اخويا. وعطينا البياسات الاخرين ولك الكلمه، ولم كيفاش كان الشعور ديالك والاحساس ديالك مع الطلقة هذه اخي يونس؟ ديالي اخويا بوحيا راه كما كتعرف في اي لا يوصف، لا يوصف ياك اخي. كما كتشوفوا يومين هو كيتسنى. بصح كما كتشوفوا السجنه ديال الاخ مكاوي راه قبل، تبارك الله اللهم بارك. مهم راه استطاع باش يدخل ثلاثة الحمامات في هاد الطلقة، راه ماشي ساهله الاخوان. ونتمناو الحميمات يدخلوا للاخوان الدراري كاملين اللي باقا لهم شي حاجة. شوفوا l'appareil، ها هي الاخوان. الحميمة ها هي، ها هي. ثلاثة. 03 17 44. اللهم بارك. كانت نزلات معاش اخويا مع 11؟ كانت نزلات معاش؟ مع 11. مع 11 و 38، اللهم بارك. الاولى هذه. الحمامة الثانية الثانية مع 2 و 38. تبارك الله. والحمامه الثالثة؟ نخلينا في الحمامة هي الثانية هي صافي احنا ها هي. الحمامة الثانية ها هي الاخوان. 33 706. ها هي الاخوان كما ها هي. كتشوفوا. 33 706. 2019. 2019. بالنسبة لل cachet ديالها. ها هو ال cachet ديالها الاخوان. خويا. اللهم بارك. ها الحميمة. هاد الحميمة اخي يونس بحال déjà ضاربه هذه واقيلا، ياك اخي يونس؟ هذه ضاربه العيون. العيون الدورة. الدورة. تبارك مشاركة الله. مع الفيدرالية الوطنية والفيدراليه ديال الدار البيضاء. تبارك الله، كنتي شاركتي معاهم وديكلاريتي ياك؟ ضاربه 12. تكلاسات 12. 12. تبارك الله. وهي كتعاود تاكد الحضور ديالها، لذلك الاخوان راه هاد المطالقه دوك كيعرفوا غير الحمام القاصح. وهذه راه خدت الحمامة الاولى اللي دوزنا دابا البدعية. اللهم بارك من اخويا. باهما. تبارك الله، يعني سلالة خطيرة هذه تبارك الله. كتوصل المسافة ديالها كتبان. عطينا عليها بعض المعلومات على هاد السلالة، ناخذوا كتجربة، راك عارف اخويا ناخذوا معلومة السلالة عليها. راه فيها شحال من سلالة بزاف. ياك مجموعين. فيها بزاف. la lignée القديمة كاينه اخويا؟ كاينه، حتى هي كاينه، مجموع فيها كل شيء. اللهم بارك. اللي كما كيضرب راه كتشوف. كاين. اللهم بارك، هنيئا لك اخويا الله يونس بهاد يحفظك ليا البياسه خويا، الله يحفظك. وتستاهل. الحميره شوية بدات ها هي بدات récupéra تريكيبيري الصحة شوية، ديالها. راه جاو مسمومات. الله يلعن لحد مع الساعة راه كاين غير القضية. 23 حمامه حاليا دابا في السطات. ثلاثة الحميمة. الحميمة الثالثة حنا غندوزوها دابا كما كتشوفوا مباشرة من اللون من ال loft. الحميمة الثالثة يونس خويا. مكاوي الملقب بالسعيدي. 47. ها هي. 03. 17 47. 03 17 47 على 21. تبارك الله اخويا. ديكلاريا مع 27 دقيقة. 27 ديال العشية. ديال العشية. هنيئا لك اخويا يونس. ها الحميمة ال cachet الثالثة. ديال كاين ال cachet ديالها في داك الجناح الاخر. الريشة البيضاء. ضربوه في الريشة البيضاء. معلم هذا اللي كاشا المعلم. ها هي اخويا، ها هي، ها. اللهم بارك. عطينا الوجيه. الوجيه ديالها. اللهم بارك، اللهم بارك. باقي ودنيا واقفين مسكينه بالطلقه ياك. البرد. هنيئا لك اخويا مكاوي، وغتبقى هاد الطلقة هادي في التاريخ ان شاء الله الرحمن الرحيم. كما الشوق الطلقة ما كانش ساهله، وكتبغي حمام معجون على بحال هاد الجو وهاد المطالق. اذا. كلمة الاخيرة لك اخي يونس. وكنشكروك اخويا بوحيا، وكنتمناو الناس اللي باقي ما ديكلاراوش يديكلاراو كاملين. امين يا ربي، الله يسهل عليهم. العصبة الشاويه والمكتب ديال الجمعية الشاويه على هاد المجهودات اللي داروا، والله يسخر الامور. الشكر للجميع منخرطين العطاء ان شاء الله. منخرطي الشاويه ومنخرطي المغرب. تحياتي لكم مع البطل يونس مكاوي، وعند بطل اخر ان شاء الله الرحمن الرحيم. تحياتي لكم.